عسلامة ومرحبا بكم. اليوم جبت لكم تحضيرات جديدة من تحضيرات رمضان. كيفاش نخبي الطماطم في ال congélateur ونسهل على روحي اني نلقى الطماطم تاعي مريقل. donc اول حاجة باش نعملها نقص كعبات الطماطم هكايا من فوق ونحط الماء يغلي فوق الغاز ونخليه يغلي ونضيف له قطرات من الخل، تحبوا خل طبيعي ولا خل التفاح، تخليه يغلي شوية هكاكا يسهل علينا باش نحيو القشرة الفوقانيه نتاع الطماطم. ننظفوا القلب الوسطاني، هذاكم القلوب الوسطانيين، ونخليوها تترحى، ما نرحيوهاش برشا باش من بعد كيف تجيو طيبوا ما تبداش المرقه نتاعكم liquide برشا. وهكاكا تكون الطماطم تاعي بالطريقة هذه. ونحضر des sachets congélation ونصب كل quantité قد ال quantité اللي تحبوا عليها انتوما وتحطوها في les sachets هكايا، وهكاكا الطماطم نتاعي يكون حضر. ان شاء الله تعجبكم الدباره وتجربوها وتقولوا لي في ال commentaire. ان شاء الله رمضانكم مبروك وشهيه طيبة الناس الكل.